وكذلك القشور، فيها فوائد كثيرة للمعدة، القولون والشعر. وصفة اليوم غير بالقشور. الناس اللي كتعاني من الاسهال او اسهال الحاد، سواء كانوا ناس كبار او صغار في السن، تبعوا معي الوصفة من الاول حتى الاخير باش نستافدوا جميع على بركة الله. بسم الله وعلى بركة الله. راه من الضروري نستافدوا من الفواكه في الموسم ديالهم. مثلا الرمان الفوائد ديالو كثيرة وكثيره بزاف، ضروري نستافدوا منه. حتى حاجة ما كتلاح من هذه الفاكهة هذه. هذه فاكهة مباركة، فاكهة مذكورة في القران. كناخذوا البذور ديال الرمان كناكلوهم بالنسبة مشاكل ديال القلب، بالنسبة للمشاكل ديال الشرايين وعده مشاكل كثيرة باذن الله. بسم الله على بركة الله. من بعد ما كنعزلوا البذور ديال الرمان على القشرة، هادو ما كنلوحوهمش، هادو تقويو المعدة. ندوزو الان الطريقة ديال التحضير باذن الله. تناخذوا لتر من الماء كنديرو فيه قشور ديال الرمانه وحده. بسم الله وعلى بركة الله. الرمانه اللي نقينا دابا نحتفظوا بالقشور ديالها وكنديروه لترو ديال الماء. قشور تجيب.